Hi everyone, salut, salam, c'est Fida, j'espère que vous allez bien. Dans cette vidéo, je vous explique le plus simplement possible les différents types de peau. Il existe simplement 3 types de peau, pas plus. On a peau normale, peau grasse, peau sèche, c'est tout. Les autres sont des états. Je vous explique plus. Peau sensible, c'est un état. De peau. Peau déshydratée, c'est un état. Pareil, peau atone, c'est un état. Peau atopique, la même chose. Mais dans cette vidéo, je vais vous parler des 3 types de peau. Je vous rappelle, peau normale, peau grasse, peau sèche. Normal skin, dry skin, oily skin. Alors, la peau normale, c'est le type de peau idéal. Je vais vous dire quelque chose, peut-être vous allez être surpris. Certaines personnes pensent que ce type de peau existe uniquement chez les bébés. Alors, quelles sont les caractéristiques visuelles et palpatoires? Peau normale, c'est une peau very healthy, bien hydratée, teint uniforme, grain de peau serré, pas de rides. C'est une peau fraîche, veloutée avec une bonne élasticité. Ça. Soft and smooth textures. Oily skin ou bien la peau grasse. Elle produit une hypersécrétion sébacée. Plus simplement, elle produit plus de sébum que normalement. Comment savoir si tu as la peau grasse? Si tu as des hostia dilatés, clearly visible pores, ça veut dire des pores bien dilatés. T'as des excès de sébum, t'as une peau huileuse qui représente aussi une épaisseur importante. Ça veut dire tout simplement que t'as une peau grasse. La peau lipidique ou bien la peau sèche, elle a un manque de sécrétion de lipides, un teint squameux, pores plutôt serrés. Elle a surtout de nombreuses rides mais fines. Alors البنات اليوم راح نشرح لكم انواع البشره بطريقه سهله مبسطه وشوي بالتفصيل. اكيد مانيش راح نقول لكم تفاصيل باسكو راح تشد لي على الاقل 2 أو 3 ساعات باش نشرح كلش بالتفصيل. كاع المعلومات اللي عرفتها نحطها لكم. هذه لازم عن انواع البشره لازم لي على الاقل من 2 3 ساعات. دونك كي شفت روحي ما قدرتش ندير 2 ساعات حبيت نعطيكم الزبده او المختصر المفيد وبشكل مبسط جميع المستويات يفهموني. حاولوا تركزوا معايا شوي. انواع باش مره اخرى ما يزيدوش يغلطوا البنات باسكو هذه حاجه كيفاش يقولوا اخطاء شائعه حبيت نصححها لكم من خلال هذا الفيديو. عندنا انواع البشره 3 انواع فقط. 3 أنواع فقط تاع أنواع بشرة. شكون هما؟ عندنا البشرة الأولى البشرة العادية، البشرة الثانية البشرة الدهنية، البشرة الثالثة النوع الثالث البشرة الجافة. هذو فقط 3 أنواع. ما كانش غير هذوما الاسامي، من غيرهم ما كانش. اذا لقيتوا اسامي واحد اخرين مثلا بشره مختلطه، بشره حساسه، بشره مترهله، هذوما ما همش انواع، هذوما حالات للبشره. عند احنا العرب بعدنا ما عندناش بزاف حالات مش مسميينهم، اما الفرنسيين مسميين الحالات. انا كي درت الدبلوم قرينا على بزاف حالات وبالتفصيل سما مفصلين كل حاجه بحاجتها. درك نقول لكم الفرق بين عندنا وعندهم. الحالات اللي مشتركه بيناتنا البشره المختلطه هي حاله من الحالات، البشره الحساسه هي حاله من الحالات. هذوما المشتركه بيناتنا. البشره المترهله هي حاله من الحالات، لكن هما عندهم حالات اخرى مش مسميينها احنا. مثلا عندهم لابو اتوبيك. لابو اتوبيك هي البشره المتهيجه او المتحسسه لمنتجات التجميل. كاين بشره خاصه عطاوها اسم وعطاوها دراسه خاصه ليها. كاين اسامي واحد اخرين ثاني ما همش حاضريني، لكن اذا حبيتوا نديروا لهم فيديو واحد اخر. اليوم فيديو تاعنا نركزوا على الانواع مش على الحالات. الفيديوهات القادمه راح تكون على الحالات. الفيديوهات تاع الانواع قلت لكم نبداو بالنوع الاول، نوع البشره العاديه. كاين بزاف هنا الفرنسيين يقول لك كاين معظمهم مش كامل يقول لك البشره العاديه لا بو نورمال او النورمال سكين. البشره العاديه هي بشره ايديال، معناها بشره خاليه من اي عيب
في البشرة، هي بشرة بيان يدغاتي، معناها بشرة متغذية مليح، عندها ملمس مخملي كما يقولوا، ملمس ناعم، ما فيهاش المسامات تاعها ما تشوفيهاش، ما كانت بشرة ما فيهاش مسامات لكن مساماتها ما تشوفيهاش، التجاعيد ما فيهاش تجاعيد، معناها بشرة بيرفكت. البشرة العادية هما يقولك ما كانش حنايا البالغين ما كانش عندنا بشرة عادية الا الاطفال او اللي بيبي، خاصة اللي بيبي هما يقولك البرك اللي عندهم البشرة العادية. عندك البشرة الدهنية، البشرة الدهنية عندنا حنايا في المجتمع العربي البشرة الدهنية بزاف، عندهم بزاف البشرة الدهنية، مثلا في الجزائر معظمهم عندهم بشرة دهنية، هذا على حساب الأكل نتاعنا. مثلا حتى هنا في فرنسا العرب تشوفي عندهم بشرة دهنية أكثر من الأجانب عندهم بشرة جافة أكثر من الدهنية. كيفاش تعرفي باللي بشرتك دهنية؟ كي تنوضي صباح، هي شائع كي تقولك كي تنوضي صباح تمسي وجهك تصيبي فيه زيوت أو دهون. هي البشرة الدهنية تعريفها البسيط هي بشرة عندها افراز زائد للدهون، هذاك الافراز الزائد للدهون يعطيها زيت يخرج، معناها نشوفوه بالعين المجرده. اي بشره مهما كان نوع او عمر الشخص او نوع البشره نتاعو، لا مش نوع البشرة نتاعو، مهما كان عمر الشخص او جنس الشخص، البشرة نتاع الانسان، بشرة الانسان تفرز دهون. هذوك الدهون لازم تفرزها، سينو ما نقدروش نتحركوا بكل مرونة وبكل سهولة، سينو ما نقدروش هذوك الدهون دورهم يحمي البشرة، يرطبها. كاين بزاف كل ما تفرزش البشرة دهون راح تجيك بزاف كيفاش يقولوا بزاف، راحت لي الكلمة، راح البشرة تصاب بأمراض اذا ما فرزتش البشرة هذوك الدهون. البشرة الدهنية المشكل نتاعها انها ما تفرزش الدهون بشكل طبيعي، تفرز الدهون بشكل زائد، فلهذا نسموها بشرة دهنية. البشرة الدهنية ثاني تشوفيها فيها السمك تاعها، لما تمسيها، لما ديري الاكزامان بالباتوار، معناها التيست اللمسي، تمسي ان البشره في الوجه، تمسيها ان البشره سميكه نوعا ما تجيش بشره لينه وخفيفه طريه، ولا ما عرفتش كيفاش نقولها بالعربيه. البشره الدهنيه ثاني عندها المسامات تاعها كبيره وواضحه، مسامات البشره الدهنيه مساماتها كبيره وواضحه، على عكس البشره الجافه. دوك نحكي لكم على البشره الجافه. البشره الجافه هي عكس البشره الدهنيه، معناها الافراز تاع الدهون الطبيعي جاي ناقص، افراز الدهون اقل من الطبيعي، فيها القشور ملمسها خشن، فيها تجاعيد. البشرة الجافة عندها تجاعيد أكثر من البشرة الدهنية. البشرة الجافة عندها تجاعيد حتى والإنسان مش متقدم في العمر، لكن لما يكون عنده بشرة جافة ومش يعالج فيها راح التجاعيد تكثر له أكثر. هي تجاعيد نوعا ما خفيفة، يعني فين، تجاعيد فين، ماشي تجاعيد عميقة. اما لما ما يعالجهاش راح تولي مع الوقت تجاعيد عميقة وراح تكثر له تجاعيد. اتمنى عجبكم الفيديو، ما تنسوش تخلوا لي جيم وتعليقات والاشتراك في القناة باش تطلع القناة ويشوفوها الاخرين، وباش حتى المرة الجاية اذا حطيت فيديو تشوفوه، وحاولوا تشجعوني، بتشجيعكم نحط دي فيديو اكثر. صحة رمضانكم وصحة صيامكم، ونتلاقوا في الفيديو الجاي ان شاء الله.